مرحبا شباب بنات، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام يا احلى ناس حبايبنا. مثل ما انتم شايفين اليوم شباب نزل حدث النرد الدينو يا اساطير. عن جد ما كنت متوقع انه يرجع وينزل الدينو دينو دين دي الديني. الصراحة شاب في كثير من الدينو شاب، ليك متخربط، ما اعرف هذول اذا كانوا بالحاضر ولا كانوا حاضر ايام الزمن. ليك اساطيرنا انا ضايع. okay اكتبوا بالتعليقات شباب، والله انا زمان نسيان، يعني هذا كانوا لحالهم ولا مع بعضهم ولا شلون، ما بتذكر يا اساطير. So ladies and gentlemen، خلينا نركز بالوضع حبايبنا. مثل ما انتم شايفين رح نحاول نجيب واحد من هالدينونات لاحد المتابعين يا اساطير. okay نزلت من شوي story على الانستغرام شباب، اللي مش موجود معنا بالانستغرام يا اساطير تعالوا اهلا وسهلا لكم gaming. okay حبايبنا خلينا نحط لكم هيك شباب، رح نخليها هون عشان ما تنسوا. okay نخليكم هيك شباب عشان تتابعونا على الانستغرام ولا تنسوا شباب. طبعا شباب نفس الوقت يا اساطير yep نزلت لكم مسابقة شاملة على الحدث ال criminal حبايبنا. okay ادخلوا على الديسكورد شباب، موجود بغرفه المسابقة، ادخلوا شوفوا تفاصيل المسابقة يا اساطير. okay خلينا شباب خلينا نركز على السريع، ما راح اطول اكثر من هيك لانه كثير متحمس لهذا الحدث، لانه هذا حدث شباب اول مرة بشوف هيك احداث حبايبنا، عن جد شيء لوز اللوز. okay okay طبعا هون شباب هون موجود عندنا نرد او نرد ما نرد وما اعرف شو. هون في 500 نرد ب 100 هون على اليمين، وواحدة واحدة رند ب 25. okay هون عندنا المتجر حبايبنا. okay it's okay it's okay. طبعا 200 نجمه مشان نحصل على واحد من هالدينونات شباب. okay نشوف الحظ، نشوف شو حظنا يا اساطير. خلينا نضرب اول خمس اول خمس لفات ب 100 جوهره. okay هات لنشوف. اقرا اي منطقة تخطي رسوم متحركة. ايش هذا؟ 6 7 what؟ ايش؟ 7 ايوه هيك هذا. okay okay هذا الحدث هيك يعني كم صار عندنا هلا؟ ضربنا 110 بس؟ ثواني ثواني شباب خلينا نعمل حسبه، يعني اذا كل نجمه، اذا كل 100 جوهره ب 10 نجمات what؟ و100 ما بعرف شباب. خلينا نشوف، خلينا نكمل خلينا نكمل، ما راح ننقر الى المنطقة اللي تخطي المنطقة. okay تخطينا معلم، عندنا صار 26. ويل شو الحدث هذا شباب؟ ايش هذا الحدث البيض؟ والله بيض هذا الحدث دخيل الله. لازم يطلع لنا الدينو معلم، يطلع لنا شيء دينو. يعني لازم شباب يجي على الواحد عشان يطلع واحد من الدينو الديناصور. okay هذا الضرب معلم، خلينا نشوف الضرب. هوبا لما طلع واحد دينو ولك عوش. كفو اول ديناصور شباب، كفو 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 والله. ها ها يا شباب هيك يعني الوضع صار لوز، هيك الوضع صار لوز معلم. طب ثواني ديناصور طب ثواني انا حسبت على ال skin ولا لا هلا لما اجى عليه ولا كيف؟ لما تضرب عليه بيجي ليكون. ثواني يا صديقي خلينا شباب ندخل على المخزن ونشوف الوضع. ثواني ثواني حبيبنا خلينا ندخل هون ندخل على الخزنة لنشوف معلم. ايوه كفو والله طلعنا الدينة هون يا شباب، والله شي لوز عن جد شي لوز. جبنا له واحد من دينه يا اساطير والله. برايش والله حبيبي والله حبيبي والله حبيبي والله يا اساطير. هي جبنا له الدينو. خلينا نرجع ندخل على الحدث لنشوف يا اساطير، نشوف الوضع كيف راح يكون داخل الحدث. okay هون عندنا حبايبنا ال okay يعني كل دايما يروح على الدينو بناخذ نفس الوقت ناخذ 20. okay okay يا اساطير، okay okay okay. So ladies and gentlemen خلينا ندخل على المتجر نشوف الاوضاع هون معلم، شو موجود هون من الاشياء، من الجوائز والهدايا. حلو، شيء كثير حلو، شيء كثير حلو مرتب. okay yep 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 حلو. يلا خلينا نكمل يا حبايبي، نكمل نشوف شو حاول يحصل. بس والله شباب تعرفوا شو؟ انا رح اغير رايي، برايي انه نروح نضرب له نكمل على ال criminal. okay نشوف هو وحظه يعني. يلا شباب يلا يا صديقي خلينا نجرب حظه بال criminal معلم. معنا 2000 جوهره، جبنا له واحد من الدينو كفو، بس نشوف حظه بال criminal معلم، يمكن نشوف حظه هو بال criminal معلم. يلا let's go ابلع بيض. طبعا شباب لازم يعني حبيبي والله تعال هون بيض انت مانو ابلع. ايمتى يصير تخفيض ال 40% معلم؟ ما يصير هيك يعني. جبنا له واحد من دينو شاب مش مرتب، نشوف حنشوف له ال criminal معلم، نحاول نجيب له ال criminal. اجا ما اجا معلم حبيبي والله. let's go ابلع. 30 دقيقة كم صار هون معلم؟ لقد لفة أخرى 5 لفات تحصل على okay. هلا هون ببلش الخصم الأسطوري النار وقت الحمى. حلو nice، نشوف الوضع معلم. let's go. شو هذا؟ علقت اللعبة. what is this؟ علقت اللعبة اقسم بالله، اقسم بالله شباب ما اعرف شو صار لك، علقت اللعبة يا الله، علقت اللعبة حبايبي. what is this معلم؟ وين هذا الحدث ال criminal معلم؟ هات نشوف وينه. okay شباب، okay يا اساطير حبايبنا، يلا نبلش نشوف الوضع معلم. حبيبي والله 600 ان شاء الله يطلع له معلم. يلا بسم الله. والله ما بيطلع يا اساطير ال criminal، ال criminal ممكن يطلع له ولا لا يا حبايبنا؟ ايه تمانو ابلع يبلع. والله ما بيطلع يا اساطير، باقي 500 بالجوهرة. يلا معلم يلا please please، خلينا ناخذ هذول معلم. هذول ليش ما حصلنا عليهم يا الله؟ والله الشباب الوضع حرج كثير يعني. ثواني بسم الله. يا اخي هالنظارات اقسم بالله شيء بيض شباب، والله العظيم هالنظارات يا زلمة ايش؟ اقسم بالله حبايبنا شيء بيض في بيض في بيض. ايش؟ يا لطيف على الحظ يا لطيف. okay ما بقى عندنا جوار حبايبنا مثل ما انتم شايفين. وقف ليش عندي ال zoom صاير؟ هون ما بقى عندنا جوار شباب حبايبنا مثل ما انتم شايفين. جبنا له واحد من ال dino. okay it's okay. خلينا نجرب شيء ثاني. okay شباب هيك جحنا له كمان 2000 و 2200 جوهره حبايبنا. خلينا نشوف حظه بالحدث ال criminal يا صديقي. خلينا وين الحدث معلم؟ طبعا شباب جبنا له واحد من ال dino. okay بس يعني والله يعني حابب اجيب له كمان هذا ال criminal شباب، عن جد شيء اسطوري بيستاهل. يلا ابلع، يلا ان شاء الله يطلعنا معلم. يلا please، يلا bro، يلا bro، ايوه ابلع، هذا هو. يلا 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 اجى هذا هذا، يلا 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 ابلع please. والله ما عم يطلع يا اساطير، ما عم يطلع هذا ال criminal البيض، اقسم بالله. شو هيدا؟ نعمل refresh يا شباب، الجوار عم يروحوا. يلا يلا معلم ال criminal، يلا اطلع يا اخي، شو هاد؟ يلا يا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. يا اخي صار 4000 جوهرة شباب صرنا صارفين على هذا الحدث، اقسم بالله فلسني هذا. ايش هاد؟ يا اخي شو بدنا بحقيبة الباندا؟ بدنا ال criminal معلم please. بلشنا بال criminal شباب، ما يصير بلشنا بال criminal يعني لازم. يلا please معلم، يلا يلا استطيع، هذا هو، يلا ابلع. يا اخي والله ما طلعت شباب، ما طلع اقسم بالله حبايبي ما طلع. oh my God، oh my God حبايبنا الكرام، oh my God. okay حبايبي شحن له كمان 2200 جوهره شباب، صار تقريبا شحن له كم 2000، صار تقريبا 6000 جوهره يا اساطير. ايه طمانه يا لطيف. طبعا شباب متابعين عليكم بيدللوا حبايبنا يعني، no comment. okay يلا ندخل على المتجر شباب نشوف مرة ثانية الحظ، ان شاء الله يطلع لنا ال criminal. يلا يا اسطورة، يلا يا جميل، يلا معلم. طبعا هون شباب لما يطلع ال criminal لازم يعني يطلع هيك تهانينا وهالاشياء، بس شوفوا الصناديق يا الله صار عنده يا زلمة. يلا ولو، يلا يا شباب، يلا ابو شريك، يلا ال criminal معلم، يلا يا زلمة خلينا ننتقل شوي جوار الجميل. يلا اقسم بالله شباب يا لطيف، اللهم صل على سيدنا محمد، ما عم بيطلع يا هوبا ووو هوبا لولو لولو لو شباب يا لطيف. واخيرا واخيرا طلع ابن الجميل والجميلات والحبيبي والله. واخيرا شباب ال criminal جبنا له قبل ال criminal شباب، حبيبي والله لوز اللوز. وجبنا له واحد من ال dino، صار عنده هونيك كان عنده قبلت واحد dino. حلو شيء كثير حلو، كفو شيء لوز اللوز، nice صراحة لوز. okay الان شباب معنا 1300 جوهرة يا اساطير، ال fire pass ما له مفعله، لهيك شباب ممكن ينزل متجر التخفيضات. رح نشوف رح شو رح نعمل بال 1300. تعرفوا شو؟ خلينا نرجع ندخل على حدث ال dino شباب، نحاول نجيب له dino ثاني، شو رايكم؟ تعالوا نشوف ندخل على حدث ال dino، متابعين عليكم يتدللوا. روح let's go let's go bro، يلا 10 لفات عليهم، 5 لفات، ابلع حبيبي والله. التمانو، ايش هذا؟ ايش هذا؟ ايش هذا؟ ايش هذا؟ انا شو بدي اعمل في هدول شباب؟ والله عيب يا اخي، ايش في؟ يلا نرجع لهون معلم. okay يلا روح ابلع، ترينج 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 ترينج، 2 ترينج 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 ترينج، 3 حبيبي والله، 4، كم واحد صار عندنا معلم؟ 6 7، تو تو عليكم حبيبي والله. okay وقفوا شوي، كم صار عندنا معلم؟ 111. يلا معلم نكمل، يلا نكمل شباب، نكمل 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 يا صديقين، نكمل الوضع معلم حبيبي والله. 2 4 okay 6، يلا معلم، يلا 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 8 2، بدنا واحد معلم، 20 وحده. يا اخي والله الله العظيم عيب عليهم يا اخي، شو بدنا نعمل هالاثنينات شباب؟ والله حرام. يلا روح، بدنا بس واحد معلم، على القليل واحد معلم. يعني لازم، ما بعرف ليش هيك ماني فهمان شيء بهذا الحدث شباب. يعني لازم يغيروا الرقم 1 يغيروه، يعني مشان يعني اجباري شباب، اجباري لازم نضرب عشان معلم. منيح جبت له الكريمة على المعلم. يعني كم صار؟ 140، 140. يلا okay شباب رايق. نخليهم هذول تمام. كم صار عنا؟ يعني اذا اجى تخفيض، يعني كم اجى تخفيض مثلا؟ نقول اذا التخفيض يجي، يعني يجي تخفيض يعني 65، يعني يلزم fire pass بيكون. يلا خلينا نكمل، كملوا شباب، نكمل كمل كده. حينزل نترك له 400 جوهره هيك كذا تمام، مشان ال fire pass متجر تخفيضات ينزل لوز اللوز يفعل ال fire pass. وحبيبي والله ما كان فعل ال fire pass مثل ما انتم شايفين. ايه تمام يلا روح ابلع بيض بيض يا زلمة، بيض ايش هذا؟ بيض مسلوق، ابلع يلا روح روح يا جميل. 2 2 2، شو هذا صار؟ 3 1 معلم، 1. اعطينا وحده يا زلمة، وحده عيب عليكم اقسم بالله. هاي شنو؟ لا مستحيل. زنجبيل مستطيل 1. okay شباب ركزوا معي كيف. 704 تمام، 704. نضرب اخر وحده معلم تمام. 3 6 كيف هيك؟ 4 حطي. okay 200 شباب. okay هون عندنا شباب 200. انا ما راح اختار، ما راح اجيب ولا واحد منهم يا سطير. okay راح اخلي الشابو يعني لما يدخل على حسابه كذا لوز اللوز يختار اللي بده اياه. okay تركنا له 2 dino وواحد ذكريا معلم. الوضع معلم اليوم اللوز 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 يا اساطير. okay حبايبنا الكرام تركنا له كمان 600 جوهره. okay اذا ما نزل متجر تخفيضات يعني لا سمح الله وحبيبي والله. okay هو يعني يتصرف. so ladies and gentlemen حبايبنا الكرام، ان شاء الله استفدتوا بهذا المقطع، ان شاء الله انبسطتوا مع هذا المقطع يا اساطير. لا تنسوا تتابعونا على الانستغرام حبايبنا، جنو نوتو. يعني شباب تعرفون يعني مرات ما بعمل المسابقات wow wow wow، ركزوا على الانستغرام ستوريات شباب مثل ما انتم شايفين. يعني اي وقت شباب نزل story نزل ابلع حبيبي والله. okay يا اساطير بشوفكم على خير. لا تنسوا شباب تشتركوا بقناتنا الثانية، الله يسعدكم يا اساطير. نزلت لكم مقطع درس تقني لوز اللوز حبايبنا، الكل يروح يشوفه حبايبنا. ونشوفكم مقاطع جديدة يا اساطير. بتمنى لكم يوم سعيد ونراكم ان شاء الله مسيوات على البث المباشر على الفيسبوك. bye bye.